مساء الفل. صاحبة مشكلة النهاردة بعتالي مشكلة عمرها طويل وبتحكي لي مشكلتي مع زوجي عمرها سنين، بدأت لما خصمت والدته من 11 سنة، وبعدها اتصالحنا وبعدها زعلنا تاني، بس الحياة كانت عادية. المشكلة إن والدته توفيت من 5 سنين وهو لسه بيلومني وبيتخانق معايا عشان خصمتها من 11 سنة. نفسيتي تعبت وانهارت وجالي تعب في القلب من كتر الحزن. 11 سنة ده عمر طويل جدا إن مشكلة تفضل عايشة على السطح في العلاقات، إلا لو المشكلة دي تحولت لحاجة بنسميها unresolved conflict أو خلاف غير محلول. unresolved conflict أو الخلاف الغير محلول ده معناه إن إنسان اتعرض لأزمة أو مشكلة وحصل عنده ضغط نفسي شديد، والمشاعر المصاحبة للمشكلة دي ما اتحلتش من ساعتها، فتفضل عايشة جواه أو عايشة في العلاقة، ونبدأ إحنا نتساءل: هو قلبه أسود كده ليه؟ هو صعب كده ليه؟ هو ليه مش بيعرفش ينسى؟ لكن الحقيقة بتكون إن المشكلة عايشة جواه ومش محلولة. زي مثلا لما يحصل في الجواز، وده من أكبر صور الضغط النفسي اللي ممكن تتعرض له الزوجة، إن يحصل خيانة. لو الخيانة دي المشكلة دي ما اتجابتش من الجدر، ومشاعر الزوجة دي اتشافت واتطبطب عليها كويس جدا وتعمل مجهود رهيب ان هي تشعر بالأمان، بتتحول الأزمة دي لunresolved conflict، وتفضل عايشة معاهم بقى من أبسط مواقف لأكبر مواقف، كأنه شبح عايش معاهم وساكن العلاقة دي. وكذلك من أكبر صور الضغط النفسي اللي ممكن الراجل يتعرض له في الجواز لما بيحصل أزمة بين والدته وزوجته. طبعا أنا معرفش التفاصيل اللي حصل، وأكيد حضرتك كان عندك أسبابك للرغبة في البعد عن حماتك الله يرحمها، ومحدش فينا كبير على إنه يعدي بده في جوازه. ولكن هنا ما بتبقاش المشكلة في الأزمة نفسها أو البعد نفسه، ولكن اتعاملنا إزاي مع الزوج في الوقت ده. هل غصبناه على أوضاع معينة؟ أنت ما ينفعش تزورها طول ما احنا زعلانين؟ هل كان دايما بيتخير بيني وبينها، ومهما بيعمل من مجهود بيلاقي عدم رضا من إحدى الطرفين أو من الطرفين؟ هل عبرنا عن الزعل بطرق مثلا تجرحها أو تقلل من احترامها، وهو كان عاجز عن إنه ياخد طرف من الطرفين في الوقت ده؟ طبعا أنا بفكر مع حضرتك بصوت عالي، أنا يعني مش بجزم من أي حاجة من دي حصلت، ولكن الواضح إن زوج حضرتك ما خفش من المرحلة دي، والمشاعر دي متحولة عنده لصراع غير محلول، لأنه يمكن في الوقت ده محدش شافه هو، ولا شاف مشاعره هو، ولا شاف كم الضغط النفسي اللي بيتعرض له وهو في النص. الاحتمال النفسي التاني إنه يطلع غضب زي ده بعد 5 سنين من الوفاة، إن يكون بيستخدم حاجة اسمها displacement أو إبدال. دي حيلة دفاعية محدش فينا بيبقى واعي بيها، يعني يبقى عنده مشاعر حزن إن هو فقدها، وزعلان وغضبان إن هي مش موجودة، ويبدل ده إنه يطلع مشاعر غضب تانية ناحية حد بيشعر معاه بالأمان وهو حضرتك. أو عنده غضب من نفسه إن هو في وقت زعلها مثلا أو ما قدرش إن هو يدافع عنها، فبرضه يبدل المشاعر دي بمشاعر غضب ناحيتك لأنك كنت جزء أو الطرف التاني من المشكلة. هو في الوضع ده مش واعي بمشاعره قوي، ومش عارف يمسكها ومش عارف يتعامل معاها، فبتخرج في طريق تاني، وعشان كده الحيلة دي اسمها إبدال أو displacement. في وضع صعب زي ده احنا محتاجين نقعد قعدة كبيرة، ومحتاجين نفتح الجرح للآخر خالص، ومحتاجين نسمعه كويس قوي، ومحتاجين نسمع كان حاسس بإيه وقتها، مهما قال هنسمع. لو في حاجة نعتذر عنها بنعتذر عنها، ولو مفيش حاجة نعتذر عنها بنعتذر على إنه حس بكل ده وقتها. لأن الصراع الغير محلول بياكل في نفسيتنا، وبياكل في صحتنا، وبياكل في عمر العلاقة بلا داعي. فالأولى والأصح إن احنا نفتح على الآخر وننظف الجرح، ونتفق إن احنا نفتح صفحة جديدة، ونتمسك بالخير اللي بينا قبل ما الصراع الغير محلول ده يعني يسيطر أو ياخد من الخير اللي بينا. والله أعلم.